مرحبا، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير. بما انه الوالدة ما موجوده، مسافره، وعندي هواي اغراض بالكنتور ما مرتبها، عندي اغراض قديمة ما اعرف ايش هاي التفاصيل، فقررت انه اليوم انا وحدي ارتب غرفتي، لانه ابدا ما مسويها، دائما الوالدة هي اللي تحير بهاي الامور. فقلت خلي اصور فيديو ونشوف الترتيب الغراض شلون راح اسويها. خليكم وياي. ليك صار ما تحبني انت؟ ليك احبك. صار ما تحبني؟ انت ليش ما جبت لي هذا التليفون؟ مو جبت لك تليفون، اشتريت لك تليفون، بعد شو تريد؟ شو بالله ندار، شنو هاي بوجهك؟ شنو هاي بوجهك؟ اسود. ليش هذا خاله بوجهك؟ شنو هاي اللي خالها بوجهك؟ اسود. شنو هذا الاسود؟ كنا العراق. كنا العراق؟ اي. مسوي علم العراق كان. علم العراق. علم العراق؟ انت عراقي؟ اي عراقي. خدنا العراق. عافية. العراق. كفو. العراق. هذا الجهاز مال تدليك مرات مو اجي مشنج فاستخدمه، فتوتي متعود الا ما ارخى. حلو؟ حلو؟ امون من هاي مال علوش، مال عضلات. انت ما اعطيك عضلات. هذا مال شنو؟ مال عضلات. وين عضلاتك؟ خليني اشوف عضلاتك. يلا دا اصور على الكاميرا، شوفهم عضلاتك.